حركة الملوك، شوية تجيب قطعة مال جلد استادي، وشوية دجاج، شوية تخلي من هاي الحبشكلات. عشاء اليوم من خان دجاج تنور المضر. هذا ديكور المكان من جوا، التجهيز هناك، وهذا الترتيب الحلو، قعداتهم بسيطة ومرتبة. وهذا المنيو قد. وهنا وصل الطلب مالتنا. طبعا طلبنا نص دجاجة تركية بالإضافة إلى نص دجاجة عراقية. يلا نجرب الطعم ونعطي رأينا بكل صراحة. ما شاء الله عليهم، شكل الدجاجة مشهي، نظيفة وطرية ومستوية بشكل كامل. شو رايك؟ ألف عافية. للأمانة المكان يستحق الزيارة، الطعم طيب، الدجاج التركي والعراقي عندهم كلش طيب ومستوي بشكل صحيح، عندهم على التنور وعندهم على الحطب. قطعة من الفلفل مع المنظر، عصرة ليمون عليه، حبة تمن، مكان خالي.